شوية المايك، قولوا شوية المايك، اردونا شوية المايك. نهار DZ News. اول شوية، اول شوية المايك. نقطة ثمينة من ملعب هدفي ميلاد، واش قلنا على المقابلة تاع النتيجة تاع اليوم؟ الحمد لله، كما يقول لك النقطة هذه اللي تخلينا نعاودوا نرجعوا الى شلف، نحضروا ارتاحيه، ونشكر les joueurs اللي كانوا رجال فوق ال terrain، وان شاء الله يا ربي القادم افضل ان شاء الله. كيف شفت المولودية اليوم؟ المولوديه قدمت مستوى لاباس به، زعما الحمد لله، même داروا les occasions كاع، mais ان شاء الله مازال باقي لهم خدمة مع ال coach بوزيدي، والله يوفقهم ان شاء الله. الفريق تاعنا هذا وين اكتمل، يعني on va continuer de travailler كيما شفتوا sur le plan tactique و sur le plan offensif. En première mi-temps الحمد لله عرفنا كيفاش نسيروا المقابلة vu que ça reste toujours un match à l'extérieur. En deuxième mi-temps الحمد لله خلقنا عده فرص وين ما كانش عندنا الحظ، au minimum on pouvait mettre un but، mais الحمد لله يا ربي on va continuer de travailler والقادم افضل ان شاء الله. شكرا. Bon، السلام عليكم. كما شفتوا اللقاء تاع اليوم كان match plein، وين الحمد لله يا ربي حققنا نقطة ايجابية خارج الديار امام فريق ما كانش بالساهل، مولوديه وهران، في هذا الميدان الجميل، ونقطة كما يقولوا نستاهلوها، ومازال مشوار طويل في البطولة ان شاء الله. واش كلمة تجاه الانصار؟ الانصار تاعنا معروفين يعني بالتنقلات تاعهم، وين نهدوا لهم هذه النقطة الثمينة خارج الديار ان شاء الله.